الله وبركاته. الله يسعد مساكم بكل خير ويوفقكم، قولوا امين. اليوم تركيب عملي داخل الخزان. الان انا افكر شلون هذا الفيش اخرمه من داخل واطلع السلك الصغير اللي هو هذا من ورا، لان الخزان خلف الجدار هذا ورا، واطلع من هنا واركب الجهاز هنا واركب الفيش هذا هنا. واضح؟ خلوكم معي. اللي نحتاجه دريل وريشه طويله علشان نخرم بها الجدار، منشار، المتر، وتيب علشان اوريكم طريقه نركب عليها الحساسات هذه. خلوكم معي. هنا الزوائد عندي اخشاب وشنك وحديد، فعندي من الزوائد الماسوره هذه، ماسوره السباك هذه شفتوها؟ هذه زايده، فنبي نستخدمها ان شاء الله تعالى. نجيب الماسوره البلاستيك نحطها داخل الخزان علشان نقيس المويه، نقيس حجم الخزان بالضبط. طبعا هذا خزان قديم جدا، له تقريبا فوق 45 سنة هذا الخزان. عموما هنا نبي نقص، احنا ناخذ المقاس. ليش؟ علشان اذا حطينا الحساسات نعرف مقاس الخزان ونبدا نقسمه 50%، 80%، 75%، 100%، زي كذا. يعني هنا نقص الان. بكذا يكون خلصنا، سلمكم الله التيب. طبعا انا اخترت الماسوره البلاستيك علشان البلاستيك ما تصدي اذا دخلناها في الخزان. خليت مسافه فاضيه حتى ان الخزان لا يفضل اخر شيء، لان شفاط الخزان بيكون هنا، فانا خليت مسافه تقريبا 15 سنتي. وحطيت اول شيء، اهم نقطه يا اخوان ركزوا معي، اهم نقطه الحساس الاول، البدايه، اول واحد واخر واحد اللي هو 100%. هذه الاثنين اول ما تركب هذا، بعدين تركب ذا، تلفه وتثبته، ثم تركب الوسط. يعني اذا ركبت الاول وركبت الاخير احسب المسافه بينهم في الوسط، حط ال50%، هذا ال50%، ركبه هنا وشرطه. بعدها سوي ال25 اللي هو يصير نص هذا وهذا 25، ونص هذا وهذا بيصير 75. لفيتها خلاص كذا يكون جاهز. ثبتناها حتى لان هذا مطاط يتحرك في المويه، ما نبيه يتحرك، نبيه يكون ثابت، فثبتناه على الماسوره. الان نبي ننزل الماسوره داخل الخزان، بتكون بالشكل هذا بالطول باذن الله. الان انا ابي انزله هنا بالضبط. الماسوره بنجيبها وننزلها جنب الماسوره هذه، وهذا بنطلع، هذا احنا نسكر علشان الغبار وعشان هذا بنجدد نغيره، وبنطلع هذا كله ونبدا ننزل الماسوره ان شاء الله تعالى هنا باذن الله. خلوكم معنا وتشوفون ان شاء الله. أنا اضطريت أنزل لكم في الخزان، طبعا الخزان هذا صغير جدا، فنزلت علشان أوريكم الطريقة. هذا هو، لو تلاحظون الشفاط يعني المويه وصلت لين هنا، فإحنا حساس حطيناه هنا يعني أعلى من الشفاط، حتى إن لو وصلت المويه نعرف ننقص. هذا حساس 25%، هذا 50، 75، وهذا 100%. خلاص الحين فوق. الآن نبدأ نطلع الأسلاك هذه كلها ونسحبها نطلعها فوق. واضح؟ كذا بيكون. بكذا ولله الحمد انتهينا، خلاص ثبتنا. الآن نطلع نشبك الكهرباء من فوق. الحمد لله رب العالمين. الآن انتهينا. طبعا الخزان الآن فاضي، فيعطينا صفر إن شاء الله، نعبيه ويصل 100% بمشيئة الله. هذا السلك تسألون ليش ما قصيته؟ أنا ما أبي أقصه. طبعا هو الله يجزاهم خير الشركة يجيبونه 20 متر، 20 متر طول السلك، فأنا ما حبيت أقصه، لفيته وخليته احتياط. هذا لفيته هنا. طبعا احنا في مزرعة، لكن اللي بيسوونه في بيوتهم يأسسون له، يعني يأسسون له سلهاك ويأسسون له علب ويشتغلون صلاة. الآن عبينا، الآن المويه فل. نروح للجهاز ونشوف. ما شاء الله تبارك الله، اللهم بارك يا رب، ما شاء الله.
لاحظتوا الآن كل ما ينزل الماء بينزل ذا لين تولع اللمبة الحمراء اللي هي التحذير إذا صار فاضي. الله يوفقنا وإياكم وكل مسلم، قولوا آمين. نسأل الله التوفيق والبركة في وقتنا وفي مالنا وفي أهلنا وفي أنفسنا وفي جميع المسلمين.